Salut les amis, j'espère تكونوا bien. اليوم جبت لكم واحد DIY هايل كيفاش تخدموا une pinata pour les anniversaires et pour les fêtes. Pinata هذه c'est une boule réalisée avec les journaux. ومن بعد on fait la décoration. تقدروا ديروا un thème ولا ديروا n'importe quel thème اللي تحبوه نتوما ولا ديروها simple. Donc on aura besoin de colle blanche غير أبيض, un ballon يعني نبولة, نسحقوا pinceau نسحقوا الماء pour diluer la colle blanche. دونك هايليك غير الابيض تاعنا خففناه بشويه ما لازمش يكون عاقد بزاف. دونك هايليك يكون مخفف. تكونوا حضرتوا من قبل لي بوندلات هادو تاع الجورنال تاعكم, يعني هاد المستطيلات تقطعوها ومن بعد تبداو تحطوا لي بوندلات تاعكم ولي ترومبي في لا كول بلانش ومن بعد تلصقوهم فوق هذاك لو بالون. هنا il faut toujours laisser le travail, donc ملازمش يكونوا لي بول دير في الخدمه تاعكم, يعني تخرجوا كامل الفقاعات الهوائيه وتقعدوا ديروا في كيما انا هادو درت لهم حوالي 4 طبقات, يعني ديروا كامل الطبقه الاولى تكملوها. شوفوا كيفاش راني بيدي يعني نخرج كامل هذيك الفقاعات, سينو تخرج لكم بومبي. كي تكملوا كامل هاد الطبقه الاولى راح تزيدوا الطبقه الثانيه وهكذا. من بعد تزيدوا الطبقه الثالثه وتزيدوا كيما هادو لي بينياتا اذا كانوا بوغ انفون باش يقدروا يعني ما يجيوهمش يابسين بزاف. دونك ديروا 3 كوش, ولا كانوا بوغ ادولت نديروا حتى 4 5 كوش. فوالا دونك تكملوها كامل. دوكا درت لها الخيط. شوفوا الخيط تقدروا ديروه مع الاخر باش تثقبوا وديروا. انا حبيت الخيط يكون لداخل, دونك درت الخيط ديالي وراح نزيد نكمل عليه لي كوش تاع الجورنال. الخيط اللي درته هو الخيط هذا تاع لو فيل دو جوت باسكو صحيح يعني تضمنوا بلي الخيط تاعكم ما يتقطعش. دونك ومن بعد ما تغطيوها تخرجوها بيان سور en plein air, y a pas mieux باش تنشف. انا هنا درت 2 بينياتا كيما راكم تشوفوا, 2 غروند بينياتا راهم ينشفوا. يلازم هاد المرحله ينشفوا بيان. وهذا سي لو شابو بيسك راح ندير وحده تام هالوين. دونك راني ندير في لو شابو توجور ريكوبيراسيون بجورنال. درك بعد ما تنشف البينياتا تاعكم دونك راح تخرجوا هذاك لو بالون هذاك خلاص ما نسحقوش. دونك تحكموا ميقص ولا اي اداه حاده وترتقوا هذاك لو بالون هذاك وتنحيوه. دونك راح تقعد لكم هذيك لا فورم روند, هذيك لا بول هذيك. ومن بعد راح تدوزوا لا ديكوراسيون. فوالا دونك هاي لي كاي سوليد هاي بيان. انا خليتها 5 جور باش تحصلت على الريزولطا هذاك اللي نشفت بيان اون بلان اير يعني في شميسه. درك الديكوراسيون كيما تحبوا نتوما. انا جي شوازي درت 2 بينياتا, دونك وحده درت لها لو تيم هالوين ووحده درتها مينيون. دونك خدمت بالبابي كريبون كيما كتشوفوا. لو شابو تاعي خدمته صبغته بلو نوار, درتو لو غليتر في الجولد في الدوغي. فوالا باش يكون مع لو تيم شوازي باسكو انا خيرت هاد لو تيم. نتوما تقدروا تغيروا ديروا دوطر انيمو ولا ديروا دي فروي كيما لي فريز ولا دي نيمبورط كيل تيم تحبوه. هايليك من بعد تحكموا هذوك لي بوندلات تاع البابي كريبون تقطعوهم كامل كيما كنت لاحظوا وتبداو تلصقوا في الاوتوتور. دونك راح تكملوا. جبت لو كارطون اوندولي نوار درت به العينين والنيف والفم كيما كتشوفوا. لصقتهم كامل هادو بالسيليكون ومن بعد ديروا له لو سيبور ميم شابو. شوفوا كيفاش زينتو وتخليو توجور هذاك الثقب اللي راح تدخلوا منه لي بونبون ولا لي سوربريز تاعكم اللي راح تحطوهم لداخل في البينياتا تاعكم ما تنساوش. دونك انا درت لو شابو الثقب هذاك توجور كان
جي غاردي لو ترو هذاك. فوالا هاي لي كيفاش يترفد. دونك انا خرجت لو سيبور، خرجته من الشابو باش جو غارد توجور لو شابو فوق البينياطه تاعي. قلت لكم سي ان تام، دونك الشابو هذا راهو داخل في لو تام. دونك خدمت هادي بوغ تام هالوين، وخدمت تاني هذا لو مينيون هدايا الدراري كامل اللي يحبوه اون جون اي اون بلو. فوالا ومن بعد اوتوماتيكمون تعمروا لي بينياطه تاعكم بلي بونبون بلي سوربريز للدراري، سورتو باسكو الدراري قلت لكم هذه سي بوغ لي زانيفرسير ولا بوغ لي فيت الفان داني اكسيتيرا. دونك ديروا واش ديروا لداخل دي جوي دي بونبون دي شوكولا. يفو با تتقلوها بزاف البيناطه تاعكم سينو تعلقوها تعاود طيح لكم. دونك لازم تكون يعني كي تعمروا الحلوه هذيك تكون على حساب الوزن تاع هذيك لابول هذيك اللي خدمتوها. فوالا اذا تحطوا لي سوربريز تاعكم لي بونبون ومن بعد تعلقوها برا اون بلانير تخليو الدراري فوالا يخبطوا اون فا بوندي لي زيو، نغطيو لهم عينيهم ونعطيو لهم العصا هذيك يبداو عليها، يعني يخبطوا ويزيد بوندي ما لازمش يشوفوا اشاك فوا يخبطوا حتى لو مومون وين خلاص يقطعوها. دونك راح الفا سيكلاتي ويخرجوا هذوك لي بونبون هذوك لي سوربريز هذيك اللي يعني الفرحه تاع الدراري كي يبداو يفهموا هذوك هما لي سوربريز. فاتكون عجبتكم هذا الاتولي، واذا عجبتكم ما تنساوش لو كود بوس والسبسكرايب، ونتلاقاو ان شاء الله في دوطخ اتولي. بقاو على خير وتهلاو في روحتكم.